السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا نهى وده بودكاست بداية جديدة. احنا داخلين سنة جديدة، سنة 2026، والسنة دي مش شبه أي سنة فاتت، لأن احنا نفسنا بقينا مختلفين، بقينا شايلين تجارب أكتر ما كناش متخيلين نعدي بيها. في بنات اتكسرت، وبنات كانت فاكرة إن الطريق واضح واكتشفت إنه أطول ما كانت متصورة. بس الحقيقة اللي لازم نقولها بصراحة إن مفيش بنت ضعيفة، في بنت تعبت، وفي بنت حاولت لوحدها ومحدش خد باله، في بنت كانت مستنية الوقت الصح ومش عارفة إن الوقت الصح هو دلوقتي. السنين اللي فاتت علمتنا إن المقارنة بتسرق مننا السلام، وإن الجري ورا توقعات الناس بيخلينا ننسى نفسنا، وإن الخوف عمره ما بيحمينا من الوجع، هو بس بيأجل المحاولة. 2026 مش محتاجة تثبتي انك تكوني بطلة، ولا محتاجة انك تكوني بنت كاملة، محتاجة بنت حقيقية، بنت بتعترف ان هي مش دايما قوية، بس دايما ناوية تكمل، دايما تقرر ان الغلط مش نهاية، وان الوقفة مش عيب، العيب الحقيقي ان احنا نفضل مكاننا علشان خايفين نتحرك. السنة دي مش سنة جلد ذات ولا ضغط ولا سباق، دي سنة نهدى فيها ونراجع نفسنا، نفهم ان احنا عايزين ايه مش اللي الناس عايزاه او مستنياه مننا. سنة نتعلم نحط حدود ونقول لأ من غير ذنب، ونقول للحاجات اللي بتريحنا حتى لو شكلها بسيط. 2026 مش مطلوب منك تعملي كل حاجة، مطلوب منك تعملي حاجة واحدة بس صح، خطوة صغيرة بس ثابتة، تتعلمي مهارة، تقري كتاب، تبدأي تشتغلي على نفسك حتى لو هتسمعي لنفسك أكتر. كل خطوة صغيرة ليها قيمة، كل يوم بيعدي وانتي بتحاولي هو نجاح مش فشل. ما تستنيش اللحظة المثالية ولا الظروف المثالية ولا النسخة الكاملة منك، النسخة اللي موجودة دلوقتي كفاية انك تبدأي بيها. ولو قبل كده حسيتي انك لوحدك، احب اقولك ان الوحدة عمرها ما كانت ضعف، احيانا معناها انك تجربة، وان ربنا بيجهزك لحاجة اكبر. ولو فشلتي قبل كده، ده مش تعريفك، ده مجرد تجربة، والتجارب مش بتقلل منك ابدا، دي بتزودك فيه. 2026 مش سنة تثبتي فيها للناس حاجة، دي سنة تثبتي لنفسك انت حاجة، انك تقدري تكملي حتى لو كنت تعبانة، حتى لو مش شايفة نتيجة. السنة دي خليها سنة رحمة بنفسك، ولا تقارني مشوارك بمشوار حد تاني. كل واحد فينا ليه طريقه وليه ظروفه، والنجاح مش سباق، والراحة مش ضعف، والبطء عمره ما كان فشل. احيانا الطريقة الوحيدة ان احنا نوصل من غير ما نضيع نفسنا. وفي اخر الحلقة حابة اسيبك بسؤال واحد: ايه الحاجة الوحيدة لو عملتيها في 2026 هتحس انك اخترتي نفسك بجد؟ مش لازم أن تكون كبيرة، يمكن قرار، يمكن بداية، يمكن نهاية لحاجة كانت بتوجعك. خليكي عارفة ان 2026 لازم تكوني فيها انك اقرب لنفسك، وانك اصدق لنفسك، وانك اقوى من غير ما حد يضغط على قلبك، لانك تستاهلي بداية جديدة، تستاهلي تعيشي السنة الجديدة وانت مطمنة، وانت ماشية في اتجاهك انت مش اتجاه حد تاني. انا نهى، وده كان بودكاست بداية جديدة. ما تنسيش تشتركي في القناة علشان يوصلك مني كل جديد، ويوصل لعدد اكبر من الناس. ما تنسيش برضو ان كل يوم فيه بداية جديدة. اشوفك على خير الحلقة الجاية، مع السلامة.